السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى السادس ابتدائي نيفو 6 اني دو بريمير من كتاب ميز ابرونتيساج اون فرونسي. اذا عندنا هذا الدرس هذا ديال الغرامير ديال لونيتي 2 لا باج 55. اذا كما تشوفوا في هذا الدرس هذا ديال ايفالياسيون اي ريميدياسيون ديال لونيتي 2 غادي نشوفوا هذا الدرس هذا ديال الغرامير اكتيفيتي ديفالياسيون. اذا جو ميفالو نشوفوا السؤال الاول قالك دون سي فراز سوليني لو كومبليمون دوبجي ديريكت اي اونتور لو كومبليمون دوبجي انديريكت indique leur nature. فاش غادي نسطروا على لو كومبليمون دوبجي ديريكت وغادي ندوروا على لو كومبليمون دوبجي انديريكت غادي نحددوا لا ناتور ديالو النوع، واش غروب نومينال واش جي ان غروب نومينال ولا انفينيتيف ولا نون بروبر ولا برونون. اذا نبداو بلا فراز il lui parle. اذا شنو عندنا لوي. اذا سي ان كومبليمون دوبجي انديريكت. اذا شنو هو هذا؟ سي ان برونون. B nous avons fait un voyage. عندنا un voyage complément d'objet direct نسطروا عليه. اذا شنو هو هذا؟ GN. إذا groupe nominal. عندنا C les touristes reprennent la visite. إذا la visite c'est un complément d'objet direct اللي هو كذلك GN groupe nominal. La phrase D cet enfant adore nager. إذا عندنا nager اللي هو un complément d'objet direct اللي هو infinitif. و E j'ai voyagé avec Hamza. عندنا avec Hamza عندنا حمزة اللي هو un complément d'objet indirect اللي هو un nom propre. نمشيو لا phrase 2 réduire ces phrases. hier j'ai voyagé en train. إذا عندنا نحاولوا نغيدويها يعني نصغروها نرجعوها غيدويت. إذا شنو غادي نقولوا j'ai voyagé. B les chevaux galopent sur un grand terrain. إذا شنو غتولي لنا؟ les chevaux galopent. لا phrase ولا السؤال 3 قالك اونغيشي سي فراز مينيمال. اذا قبيلات غيدويناهم دابا اونغيشيو هاد لي فراز. عندنا لي توريست اريف. اذا لي توريست اريف. اذا شنو تولي لنا؟ لي توريست شارجي دو باجاج اريف aujourd'hui par bus touristique. اذا شتو حاولنا نديرو ليها توريست حاولنا نديروها شارجي دو باجاج وزدنا aujourd'hui وزدنا bus touristique. إذا نمشيو لافيون اتيري. إذا شنو ممكن نكتبو؟ ممكن نكتبو لافيون فونون دو مدريد اتيري aujourd'hui à 8h. إذا نمشيو للسؤال الرابع complète ces phrases par un complément d'objet direct ولا indirect de ton choix. Le guide annonce شنو ممكن نقولو؟ annonce les activités. Elle prend dans le jardin. Il prend une fleur dans le jardin. Elle aime quoi? Elle aime voyager par exemple. إذا نتوما كل واحد غادي يحاول يزيد ان كومبليمون دوبجي ديريكت ولا انديريكت ديال من لو شوا ديالو من الاختيار ديالو. إذا نمشيو لب قالك écris 3 phrases dans lesquelles tu utiliseras les éléments suivants. عندنا comme complément d'objet direct ولا indirect. عندنا كوثر وفواياجي وميوزي. غادي نحاولو نديرو 3 phrases غادي نستعملو هاد لي مو هادو كوثر وفواياجي وميوزي اما complément d'objet direct ولا indirect. par exemple première phrase. Le guide propose à Kautar de prendre la parole. إذا à Kautar درنا Kautar تما complément d'objet indirect. La phrase الثانية voyager درنا mon papa adore voyager. إذا استعملنا voyager un complément d'objet direct. Troisième phrase. Hier nous avons visité un musée. إذا un musée استعملناها complément d'objet direct. نمشيو لخمسة قالك écrit une phrase minimale et une phrase enrichie. نحاولو نكتبو وحدة minimale وحدة enrichie. par exemple soyez prudent. إذا phrase minimale. وممكن نكتبو mon grand-père aime faire la bicyclette tous les matins. إذا عندنا phrase enrichie. إذا كل واحد غادي يحاول يكتب من لو شوا ديالو يحاول يكتب phrase minimale و phrase enrichie. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الدرس هذا ديال الغرامير. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم. شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد الى عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناه ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك. غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله الى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.